مساكم الله بالخير والعافية. طبعا هذا الفيديو سريع جدا. احنا جينا نطمئن على خلي اسلم عليكم والله. مساكم الله بالخير والعافية وان شاء الله يا ربي بصحة وسلامة، مبروكين كلكم. جينا للفندق حتى نطمئن على صحة سعد. سعد بخير وسلامة وعافية، بس تدرون البارحة كانت ايده مكسورة. طبعا اكو شغلة انا ايش كاتب بالفيديو، كاتب من يسويها من لاعبي العالم. يمكن اكو ناس تدري ويمكن اكو ناس ما تدري، بس اكو شغله حتى ما يقولون عمار، لان انا عمار اذا مو شغله حقيقيه ما احكيها، اذا مو شغله هيك اسامعها باذني وشايفها بعيني ما احكيها. فخليني مهدي كريم اشوفكم البارحه سعد شلون كان يلعب. سعد ناطق اول شيء ابو زنوب الذهب حبيبي، اول شيء مبروك. الله يبارك فيك عموري، مبروك. الله يبارك فيك، تستاهلون. طبعا ابتسامه حلوه وشي شويه كروح بالمنتخب. انا حتى ما اطول عليهم وما اطول عليك. احنا كنا نحكي على سعد، جينا نطمئن عليه. الحمد لله فضل الله. انت لاعب منتخب، هم اكو بالكون ايش قد صار لك بالمنتخبات لاعب واداري. اكو واحد احكي لي على سعد، اكو واحد يسويها بالكون قضيه سعد شلون فهمهم للعالم. اولا انه تحياتي لك ابو علام، تحياتي لجميع متابعينا، وايضا تحيه لجميع لاعبينا بصراحه الابطال. ابطال مثاليه وتاريخيه لهم. واظن انه الكل كان انه المتابعين، المحللين، القنوات كلها كانت انه ترشح الفريق الياباني بالفوز والحصول ايضا على لقب البطوله، لكن انه كنت تحدثت قبل المباراه نعم انه الفريق الياباني مرشح، لكن الفريق العراقي سوف يلعب بقوه باسم العراق وباسم المنتخب العراقي وما فعله لاعبين الابطال في هذه المباراه. كل كانوا انه لاعبين مثاليين، سواء كان اللاعبين البدلاء، دكه البدلاء، خارج الملعب، جمهورنا الكبير اللي حاضر، اللي حسسنا انه هي في البصره. صح. تحياتي لهم. اما انه سعد يمكن هذا الموقف الثاني هو يمكن حتى في الاولمبي حدث وياه موقف، كان لاعب شجاع مع المنتخب الاولمبي، وهذا اثبت ذلك في مباراة امس امام المنتخب الياباني. في المباراة الاولى حصل عنده كسر في ايده، صار هناك تدخل من قبل الكادر الطبي، ثم ايضا ذهب الى سبيتار عالجوا الموضوع وشفتوا ايده يمكن يوم امس في المباراة. كان المفروض يحتاج عملية، يحتاج تدخل، لكنه الكادر الطبي اللي كان موجود عمل المستحيل حتى يكون موجود في مباراة يوم امس. وشفتوا الدليل انه هو في المباراة حتى في الدقائق الاخيرة كان يشعر في التعب وايضا يريد يتم التغيير، لكن التغييرات نفذت. ايضا هذا الموضوع الثاني، موضوع انه الروحيه والقتاليه عند اللاعب العراقي تحسب لسعد وتحسب للجميع. زين البارحه لا سامح الله قلنا حكايه لو مثلا لو واقع على ايده شلون كان فقدنا نهايه البطوله لا سامح الله، لكن انه الله سبحانه وتعالى انه يعني كان متعاطف معنا، يعني الله الحمد لله تواجد سعد وتكمله المباراه، بغض النظر انه سعد او غير سعد من كل اللاعبين انه جاهزين، لكن هذا الموقف يحسب لسعد. ايمن حسين شلون؟ الان هو الكادر الطبي يعمل على الاستشفاء واسترجاع اللاعبين بصوره مثاليه. نعم عندنا وقت كبير ان شاء الله الله الدور الاخر. المباراه يمكن القادمه هي مباراه تحصيل حاصل، لكن هذه المباراه الفوز باستمراريه روحيه للفريق. الحمد لله سوف يتم التعامل معها كانها مباراه اولى لمنتخبنا الوطني، ومن ثم التفكير في المباراه الحاسمه هي الدور 16 ان شاء الله. سعد ناطق حبيبي انت، ان شاء الله الشفاء العاجل بجاه النبي محمد. ليش؟ لانه ايدك ايدينا. كانت ايده مكسوره الولد ولعب وشفتوه انتم كلكم، والحمد لله فضل الله سبحانه. عليكم السلام ورحمه الله. فضل الله سبحانه وتعالى كمل المباراه والحمد لله والشكر. فجينا نطمئن عليه انا وهيثم زين طبعا، لانه هيثم زين صديقه، فشاف البارحه كان متالم وكذا، وجينا حتى نسلم عليه، فما يعني لقيناه انه يعني نايم خطير. فان شاء الله مشافى سعودي حبيبي، وبيكم الخير كلكم لا سعد كل الولد كلهم بيهم الخير والبركه. السلام عليكم.